Le document 2, c'est la deuxième partie le raisonnement scientifique. Je nous parle. Le document 2 montre une série d'expériences réalisées par Majindi sur le centre nerveux du réflexe médulaire. هنايا درت مجموعة ديال التجارب على المركز العصبي المسؤول على الانعكاسات الشوكية. دونك شحال ديال لي زيكسبيريونس عندي لا بروميير اكسبيريونس، لا دوزيام، لا تروازيام، وكل وحده فيهم عطينا لي كونسيكونس ايميديات، بمعنى النتائج المباشره اللي كتبان مباشره من بعد ما كنديروا هذه التجربه. شنو قالوا لنا؟ ابارتيغ دو دوكيومون 1 خصنا نعمرو هذا الجدول. شنو طالبين فيه؟ نومي لو سونتر نيرفو دو ريفلكس ميدولار. شنو هو المركز العصبي المسؤول على الانعكاسات الشوكيه؟ نتوما عارفين بان ضفدعه مخربه الدماغ تقوم بانعكاسات شوكيه، اذا الدماغ ليس له دور في الحركه اللا اراديه او في الانعكاس الشوكي. اذا شكون اللي كيبقى مركز عصبي مسؤول على هذه الحركه اللا اراديه؟ هو النخاع الشوكي. داكشي علاش كتبنا هنا لا ميول ايبينيير. ندوزو الجزء الثاني ديال الجدول. شنو قالوا لنا؟ نومي لا ريجيون سيكسيوني، بمعنى اشنا هي الجزء اللي قطعناه. هنايا من ليكسبيريونس عندك ليكسبيريونس دو سيكسيون، وهنا قالوا لنا لا ريجيون سيكسيوني، بمعنى شنو باغي لنا نسميو هاد البلاصه اللي تقطعت. سي بيان. دونك هذا اللي عندي هنايا سي لو نير غاشيديان، اذا هو اللي قطعناه. داكشي علاش قلنا في ليكسبيريونس 1 الجزء اللي تقطع هو لو نير غاشيديان كامل، بمعنى انه العصب الشوكي. ليكسبيريونس الثانيه شنو اللي حيدنا لو غونغليون غاشيديان، العقده الشوكيه. دونك ليكسبيريونس 2 الجزء اللي قطعناه هو لو غونغليون غاشيديان. في ليكسبيريونس الثالثه قطعنا هاد البليصه هذا الجزء هذا الجزء ما هو الا لا راسين فونترال. سي بون. دونك ليكسبيريونس 3 قطعنا لا راسين فونترال. ندوزو لا كيسيون سويفونت. قالك اكسبليكي لي ريزولتا ديكسبيريونس دو ماجيندي. ملي كنقولو اكسبليكي خاصني نذكر لو ريزولتا اشنو وقع فيها، وكل ريزولتا نحاول نفسرها. ا تيتر ديكزومبل هنايا عندي في هاد ليكسبيريونس قطعتي العصب الشوكي ولا لو نير rachidien. شنو هما لي كونسيكونس ايميديات اللي بانوا؟ لا ريجيون دو كور énervé par le nerf rachidien sectionné perd toute sensibilité et toute motricité. شنو هي لا sensibilité؟ الحساسيه. لا موتريسيتي الحركيه. البيرد بمعنى فقدات. هاد الكائن الحي اللي درنا عليه هاد التجربه اللي هو لا غرونوي بمعنى الضفدعه غادي يفقد الحساسيه ويفقد حتى الحركه. دونك شنو هو السبب؟ ضروري غادي نهضر على لي كونسيكونس ومن بعد عاد نقول علاش. دونك هنا ليكسبيريونس 1 شنو قالوا لنا؟ لا بيرت دو توت سنسيبيليتي اي توت موتريسيتي. هذه ما جبتهاش من دماغي، منين جبتها من هنايا. اي دو ا لا سيكسيون دو نير rachidien. السبب فيها هو اننا قطعنا العصب الشوكي. هادشي كله انطلاقا من الوثيقه. دابا ليكسبليكاسيون هي هذه. Par conséquent, la section des fibres sensitives responsables de la transmission de l'influx nerveux sensitif ainsi que des fibres motrices responsables de la transmission de l'influx nerveux moteur. إذن شنو كيوقع؟ علاش فقد لا سونسيبيليتي؟ حيت تقطعوا الالياف العصبيه الحسيه اللي كانت دايزه في لو نير. وعلاش فقد الحركه؟ لان حتى الالياف العصبيه الحركيه تقطعات. علاش؟ لان هاد لو نير غاشيديان سي ان نير ميكست، بمعنى عصب مختلط فيه الاعصاب بجوج بهم، الاعصاب المسؤوله على الحساسيه وكذلك الاعصاب المسؤوله على الحركه. وبالتالي فاش كتقطعوا اكيد هذيك لا غرونوي يعني الضفدعه غادي تفقد الحساسيه والحركه. ندوزو ليكسبيريونس الثانيه. شنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا بانه فقدات الحساسيه هاد الضفدعه ياك، اما الحركه ما فقداتهاش. اذا هنا شحال ديال النتائج عندي؟ جوج ديال النتائج. اذا كل نتيجه وخاصني نشرحها. ندوزو ليكسبيريونس الثانيه. غادي نهضر على لا بيرت دو توت سنسيبيليتي ونقول علاش، ومن بعد نهضر على علاش لا موتريسيتي مازال كيف ما هي، يعني الحركه مازال ولكن الحساسيه مشات. لا بيرت دو توت سنسيبيليتي فقدان الحساسيه، السبب فيه قطع لو غونغليون غاشيديان. السبب فيه هو اننا قطعنا العقده الشوكيه. Par conséquent, la section des fibres sensitives responsable de la transmission de l'influx nerveux sensitif. وبالتالي تقطعوا الاعصاب الالياف العصبيه الحسيه المسؤوله على نقل الرسائل العصبيه الحسيه. متفقين؟ كي سون لي على ميول ايبينيير بار لا راسين دورسال اللي مرتبطين بالنخاع الشوكي عن طريق الجذر الخلفي. ولكن لو مانتين دو لا موتريسيتي بمعنى هاد الضفدعه ما فقدتش الحركه. علاش؟ لانه الجزء المسؤول على الحركه
مازال سليم، ما تقطع ما حتى شي حاجه. داكشي علاش قلنا or le maintien de la motricité est dû aux fibres motrices responsables à la transmission de l'influx nerveux moteur qui sont intacts. حيت الالياف العصبيه الحركيه elles sont intacts بمعنى ما تقاصوش، اس بمعنى سليمين ما تقطعوا ما والو، دونك ال ريست فونكسيونيل وبالتالي غيبقاو يأديو الوظيفه ديالهم. هنا تقدر تنتقل رساله عصبيه حركيه. علاش الالياف العصبيه الحركيه ما وقع لها حتى شي حاجه. ليكسبيريونس الاخيره فيها كذلك جوج ديال لي ريزولطا، الحساسيه مازال ولكن الحركيه ما كايناش. لا بيرت دو توت موتريسيتي، فقدان الحركه، اي دو على سيكسيون دو لا راسين فونترال، السبب فيها هو قطع الجدر الامامي، وبالتالي شنو اللي غيكونوا تقطعوا الالياف الحركيه المسؤوله على اللي مرتبطه بالنخاع الشوكي عن طريق الجدر الامامي. دونك ils seront non fonctionnels، بالتالي ما يقدروش يديروا خدمتهم. et la transmission de l'influx nerveux moteur sera impossible، ونقل الرساله عصبيه حركيه غادي يكون مستحيل. اما لو مانتيان دو لا سونسيبيليتي بمعنى البقاء الحساسيه، شنو هو السبب فيه؟ السبب فيه هو ان الالياف العصبيه المسؤوله على نقل الرساله العصبيه الحسيه ما وقع لهم حتى شي حاجه، هما هادو اللي كاينين في الجدر الخلفي، وبالتالي يقدروا يديروا الوظيفه ديالهم. وهكا غنكونوا سالينا التصحيح ديال السلسله ديال التمارين.